كل يوم الكرامة تمس باسم الحب، تجد أحدهم رضي أن يكون ممسحة ثم يعزي نفسه أمام الحضور قائلا: لا كرامة بين العاشقين. نسي مدعي الحب أن الذي يخيرون بين قلوبهم وكرامتهم فيختارون القلوب لا يستحقون أبدا أن يكونوا عشاقا. ونسي ما هو أهم من ذلك، هو أن الذين يحبون لا يضعوننا ولا يجعلون أمام خيار، إما الحب وإما الكرامة.